إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا رسول الله ثم قعدت في رمضان إلهكم من نواجذ إن الله إلينا ألا نؤمن لرسول حتى تأتي بقربان تأكله النار الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الرجل من ذا في قراني ثم بعث في هذا إلا سحر مبين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد وقال تعالى اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تركتم في أمرين لا تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنة رسوله أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها المؤمنون اسمعوا وأطيعوا إن الله أمركم بأمر بدأ بنفسه وسنى بملائكة المسبحة للقدس وسلت بكم أيها المؤمنون من برية الجن والإنس فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم ألهم أمتي بأمة أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم يا عثمان وقضاهم عليه وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله اللهم اغفر لعباس والد مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا الله بأصحاب لا تتخذ غرضا من بعدي فمن أحبهم فبحب أحبه وأن أبغضهم فبغضه أبغضهما اللهم أعز الإسلام والمسلمين وعزز وعدك وكان حق علينا نصر المؤمنين أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة في السر والعلن وعليكم بسنة وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وأدوا عليها بالنواجذ ولا يقولوا قوم يذكرون الله إلا عبدهم الملائكة وغشيتهم الرحمة فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وعز وجل رحمة وأكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله